في جريدة الدستور من محافظة سوهاج. معكم مصطفى على الدين. نحن الآن من قرية من مقر حادث الذي وقع منذ لحظات في محافظة سوهاج، وبالتحديد في قرية بلغو التابعة لمركز تحت محافظة سوهاج للقطار 157 المتجه إلى أسوان والمتجه القاهرة، وقطر الركاب المتجه إلى أسوان. حتى الآن يعني وصل عدد المصابين إلى 60 مصاب. كما نرى سيارات الإسعاف تهرع إلى المكان لنقل المصابين. الآن أحد شهود العيان. إيه اللي حصل يا أستاذ؟ صدق؟ 157 واقف، ال 157 ده كان واقف.